السلام عليكم. ان شاء الله غنديرو تصحيح ديال سيري 1 ديال الجبر 5 سي لا يعني الدواليتي. بالنسبه ليكزارسيس 1 بعدا نحط لكم لا سيري في الديسكريبسيون تلقاوها تما اللي بغا يخدم يتيليشارجيها. دونك بالنسبه ليكزارسيس يعني 1 قال لك لي فورم لينيير سويفونت واش فورم اون فامي ليبر. دونك نحاول نتيستي كل فورم. مثلا عندي هنا اف و جي غنتيستي واش هاد اف و جي واش سي اون فامي ليبر. فوالا دونك عندي انا f on a f appartient à l'espace duel E star ou G appartient à E star. Donc f كي تكتب يعني هو هنا عندي 6x دونك هي 6 حيت عندي لا باز duel هي E1 E2 star et E3 star. هادي لا باز يعني بيان لا باز كانونيك في ليسباس دويل. دونك اف اشنو كتساوي؟ هو هاد الكوردوني اللي مضروب في اكس، هاد السكالير اللي مضروب في اكس فوا يعني E1 ستار موان 5 E2 ستار بلس E3 ستار. وعندي هنا جي اشنو غيعطيني؟ هو 2 مضروب في E1 ستار موان E2 ستار يعني بلس 0 في E3 ستار. دونك انا باش نبين هادي راه يعني ليبر، هاد اف اي جي راه ليبر. دونك هاد اف جي هما دو فيكتور في ليسباس دويل. فوالا هما دوز ابليكاسيون لينيير باش كنهضر في ليسباس دويل كيوليو دي فيكتور. دونك باش نبين هاد لي دو فيكتور راه ليبر الوغ غنحاول نطبق بزاف لي ميثود باغ لي ميثود باغمي يعني لي ميثود اللي غنستعمل غنحاول نبين بلي لو رون ديال هاد لي دو فيكتور اف اي جي اشنو خاصو يساوي. الا عطاني جوج راه غنقول راه اف جي اي ليبر. فوالا دونك غنحاول ندير لو رون ديال هاد لي دو فيكتور. بالنسبه لو رون غنحاول ندير واحد لا ماتريس باش لي كوردوني هنا E1 ستار E2 ستار وهنا E3 ستار. وهنا اشنو كنمثل؟ هنا كيكون عندي الفيكتور F1 F وهنا G. فوالا وهنا اشنو كندير؟ كنحط الكوردوني الاول عندي هو هنا سي 6 اللي مضروب في E2 ستار هو موان 5 وهنا 1 وهنا عندي 2 موان 1 عندي 0. دونك اش هي لا ماتريس؟ هي غنكتبها هنا هي 6 ناقص 5 1 2 ناقص 1 0. دابا واش هاد لورون ديال هاد الماتريس؟ دونك يسفي نحسب هاد لورون ديال هادي وخصو يعطيني واش يعطيني 2. فوالا نكمل نحسب لورون ديال هاد لا ماتريس. باش نحسب لورون هنا دونك عندي لورون ديال هاد لا ماتريس هادي 6 عندي هنا 6 جوج. هنا الا ضربت في جوج وزدت هاد لا لين على هادي دونك شحال يبقى عندي؟ الا ضربت جوج ناقص 5 تولي ناقص 10 زيدها على 6 هي تولي سي ناقص 4. وهنا ناقص جوج زائد جوج هي 0 وهنا غيبقى عندي 1 يبقى عندي هنا غيبقى عندي 1 0. فوالا وهذه هي لورون. عاود الا ضربت هنا في 4 وجمعت هذه مع هذه دونك تولي عندي هنا 6 جوج. هنا تبقى عندي ناقص 4 0. الا ضربت من 4 وزدت على هذه تولي عندي 0 0. فوالا وكان يعني دونك يعني كنلاحظ ايفيكتيفمون كو لورون ديال هاد لا ماتريس هذه اللي هي 6 جوج ناقص 4 0 0 0 هو بقى عندي غير جوج. فوالا حيت لورون هو من هنا دونك انوليت واحد لا لين. دونك effectivement لورون ديالها راه جوج. دو اف جي
est libre. Voilà, est libre. يعني sont libres entre eux. Voilà, يعني F G راهم libre. بالنسبه ل 2 قال لك عطاني اف اكس اي زد لا ميم شوز. غنحاول ندير هاد المره ماتريس ديريكتومون. دابا عرفت لا ميثود باش ندير لا ماتريس. هاد لي كوردوني هنا بالنسبه هنا قلنا او ستار 1 او ستار 2 هنا او ستار 3. هنا لي كوردوني ديال اف هما واحد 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 دونك واحد. هنا ديال جي ناقص جوج ناقص واحد. هنا يعطيني جوج واحد. فوالا. هنا هذه هي لا ماتريس. باش غادي نبين واش هاد لا فامي ليبر ديال اف جي اش il suffit باش نحسب دابا ديتيرمينون. دونك الا لقيت لو رون ديال الماتريس عطاني 3 دونك il suffit باش نلقى ديتيرمينون ديال هادي هو يعني égal يعني différent à 0. on a déterminant اللي سميت هادي une matrice. voilà donc déterminant ديال m اشنو كيساوي هو سي déterminant ديال m هو يعطيني هنا ناقص واحد زائد واحد. فوالا. هنا زائد جوج مضروبة في واحد ناقص جوج مضروبة فوالا ناقص جوج بلس موان دونك بلس موان سي بلس دونك زائد جوج مضروبة في واحد ناقص واحد. فوالا دونك هنا راني زيرو. هنا سي دو مضروبة في واحد ناقص واحد دونك مشات راني زيرو. هنا جوج مضروبة في واحد زائد واحد دونك هي كات. دونك ديفيرون زي ما قلنا كنغلط في الحساب ولكن ليسونسيال يعني انا لقيت ديتيرمينون ديال ام هو ديتيرمينون ديال اف جي اش ديفيرون زيرو. دو هاد لا فامي اف جي اش اي ليبر. دابا ندوز لهاد لا كيسيون الثانيه. دوني ان اكزامبل دو فورم لينيير f1 et f2 de R3 vérifie. عندي f1 de E1 اشنو كتساوي و f1 de E3 اشنو كتساوي. عندهم علاقه بيناتهم. قال لك مي وتكون f1 f2 يكونوا ليبر. يعني خصنا واحد ليكزامبل ديال فورم لينيير. فوالا باش نلقى هاد ليكزامبل il suffit باش نلقى f1 و f2 soit f1 est égal شنو لي كوردوني ديالها هما a e1 star plus b e2 star plus c e3 star. voilà و f2 هي alpha e1 star plus bêta e2 star plus gamma e3 star. فوالا شنو عندي انا f1 on f. دابا خصني نحدد a و b و c و alpha و bêta و gamma. on f1 de e1 est égal à 4. f1 de e1 est égal à 4 يعني c'est-à-dire اشنو كيعني ليا. يعني كيعني بلي اف او يعني الا دخلت هنا او 1 هادشي كلشي غيتانولا. او 2 غيتانولا و او 3 غيتانولا يبقى ليا غير ا. دونك هي دونك ا est égal à 4. فوالا. وعندي اف دو عاود عندي 2
f de 2 E1 est égal à 4. Équivalent. Bli 2. هنا F2 E1. La même chose à tous les deux alpha. حيت هادشي كامل غيتانولا غيبقى ليا alpha هنا est égal à 4. فوالا هنا alpha est égal à 2. دونك انا لقيت A ولقيت alpha. نمشي هنا. نمشي نلقى دابا سي او غاما. عندنا F1 E3. عندنا F1 E3 est égal à 2. est égal à 2. Donc F1 E3. Donc راه C est égal à 2. وعندي la même chose. عندي 2F2 E3. 2F2 E3 est égal à 2. Donc هنا 2F2 E3. donc 2 gamma est égal à 2. Gamma est égal à 1. Voilà, لقيت دابا A, alpha, C و gamma. donc la matrice خاصها تكون يعني شنو قال لك مي F1 et F2 est libre. خاصهم يكونوا libre. donc cherchons شنو بقى ليا B et bêta. cherchons B et bêta tel que FG est libre. دونك غندير لا ميم ميثود اللي خدمت قبيله. شنو هي؟ هو لقى لا ماتريس. دونك هنا بالنسبه لهاد لا ماتريس هادي هنا E1 E2 E3. هنا لي كوردوني ديال F هما A لقيتها 4. B هي اللي كنقلب عليها. C هي 2. بالنسبه لهنا الفا لقيت الفا سي 2. بيتا نو هي اللي كنقلب عليها. و غاما هي 1. دونك فوالا. دونك خاص يكون عندي لورون ديال هادي هو كيساوي 2. فوالا. دونك خاصنا نحدد بي و بيتا تيل كو لورون ديالي كيساوي 2. هنا هاد لا لين مع هاد لا لين وحده غتانولي وحده. دونك هو لورون ديال هنا اللي ضربت في 2 غتبقى لي هنا 4 2 بي بيتا. وهنا الا ضربت في 2 ونقصت هادي من هادي هاد لا لين 1 نقسم لا لين 3 غيولي عندي هنا 0. دونك فوالا. يعني باش يكون عندي هنا لورون هو 2 اشنو خاصني؟ بيتا. دونك il suffit يعني بيتا ou bien بي تكون يعني تكون ديفيرون ا واحد حسك ديفيرون ا واحد لاندا في 4. دونك ما تكونش يعني كتساوي كاين واحد لاندا يعني في الاخر. دونك هنا ولا شنو غندير هادي مع هادي خاصهم يكونوا يعني ديتيرمينو ديالها. دونك ديتيرمينو ديال 4 2 بي بيتا يكون كي ديفيرون ا 0. دونك فوالا. déterminant différent à 0 c'est-à-dire déterminant ديال 4b 4b 2 bêta différent à 0 implique que 4b 4 bêta moins 2b différent à 0. donc 2 bêta différent à b.
دونك هنا غيخرج لي بيتا سي ديفيرون ا بي سور 2 فوالا. دونك يسوفي ناخد بيتا ديفيرون ا بي سور 2 صافي. هاني لقيت لي فورم لينيير اكزومبل. دونك اون برون يعني اشنو غناخد بيتا اتيغالا ناخد بيتا اتيغالا 1 و بي اتيغالا 7 فوالا 7 مثلا. دونك فوالا يعني اف 1 اشنو غتولي عندي؟ غتولي عندي هي سي الفا قلنا لقيناها هي 2 او 1 بلس بي بلس 7 او 2 بلس سي هي 2 او ستار 3 و اف 2 هي عندي اف 2 سي هنا سي هنا نو سي سي 4 و سي فوالا سي 2. هنا الفا كنا لقيناها هي 2 او ستار 1 بلس هنا بيتا هي 1 وهنا غاما هي 1 او 3. فوالا هادو هما يعني انا لقيت دي فورم يعني لينيير هو اف 1 و اف 2 فوالا. نقدر كاع بغيت نردا ان فونكسيون دو اكس ايكغيك و زد نقدر ندير اف 1 اكس ايكغيك زد هي 4 اكس بلس 7 ايكغيك بلس 2 زد و اف 2 اكس ايكغيك زد هي 2 اكس بلس ايكغيك بلس زد. دابا غندوز لا كيسيون 3 دون ار 3 دوني يعني هنا غنحاول نخدمو لورتوغوناليتي الفيكت ديال يعني اورتوغونال ديال او 1 بلس او 2 ديال هاد لا باز هادي فوالا. دونك سوا باش نحدد هذا دونك سوا ا هو اشنو كيساوي هو الفيكت ديال او 1 بلس او 2 هنا 2 او 1 بلس او 3 هنا لورتوغوناليتي ديالو. دونك هنا تنعرف بروبرتي نقدر نحيد الفيكت هو يعني لورتوغوناليتي ديال او 1 بلس او 2 هنا 2 او 1 بلس او 3 فوالا. دونك soit f appartient à A alors f كي غيتكتب دونك f يعني كاين في A يعني دونك كاين في ليسباس ديال دونك غيتكتب f هو A E1 plus B E2 plus C E3 ستار فوالا. دونك خاصني نلقى A و B و C. دونك هنا F appartient à A يعني équivalent باش كو جوج حاجات باللي F E1 plus E2 خاصها تساوي 0 هادي بروبريتي ديال لورتوغوناليتي و F ديال 2E1 plus E3 est égal à 0 فوالا. هنا équivaut à dire que هنا إلا حسبت شنو غنلقى هنا E1 plus E2 دونك غيبقى ليا غير A و E2 مضروب في B plus B est égal à 0 وهنا شنو غيبقى عندي 2 A مضروبة في A هنا بلس C est égal à 0 هنا غيعطيني A est égal à moins B وهنا C est égal à moins وهنا ou bien A est égal à moins C sur 2 دونك فوالا. هنا F كي غيكون غيولي يساوي A إلا خليت هنا شنو غيساوي ليا هو A هو ناقص فوالا هو A قلنا A E1 و B زائد B باش نعوضها ناقص A دونك ناقص A أو ستار 2 و C باش نعوضها
سي نعوضها بناقص جوج ا، ناقص جوج ا، فوالا حيت سي كتساوي ناقص جوج ا او ستار 3. دونك اف شنو كتساوي؟ هو ا فاكتور او 1 بلس موان او 2 موان 2 او 3. دونك اف راه كاين في الفيكت ديال او 1 موان او 2 موان 2 او 3. دونك يعني ا شنو غيساوي؟ ا اوتوماتيكمون هو الفيكت ديال او 1 موان او 2 موان 2 او ستار يعني ديال 3. فوالا انا لقيت ا. لا ميم ميثود غنلقى لورتوغوناليتي ديال هذا. نو فوالا فيكت هنا الفيكت ديال هذا. دونك سوا بي هو الفيكت ديال 6 او 1 ستار موان او 2 ستار 5 او 2 ستار موان 3 ستار، وهنا لورتوغوناليتي. دونك راه بي هو باغ بروبريتي هو نحيد الفيكت هنا غيبقى ليا غير 6 او 1 ستار موان او 2 ستار و 5 هنا او 2 ستار موان 3 ستار. فوالا دونك هنا او سوا واحد فيكتور او دون بي. فوالا دونك بي غير كيكون تان اسباس، يعني اسباس فيكتوريال فين كاين في او. دونك الوغ او كي غتكتب هي ا مضروبه في او 1 بلس بي او 2 بلس سي او 3. دونك او appartient à B équivalent بلي U ديال 6 1 moins E2 star est égal à 0 et U2 5 E2 star moins E star 3 est égal à 0. فوالا دابا غنحسب شنو غيبقى عندي. الا حسبت دابا شنو غيبقى عندي هي 6 مضروبه في ا موان بي إتيكال ا 0، وهنا 5 ا هنا موان سي مضروبه في هنا سي إتيكال 0. دونك هنا لا ميم شوز غنلقى هنا بي إتيكال 6 ا و سي إتيكال 5 ا. دونك هنا اشنو غتولي عندي U إتيكال ا او 1 و بي باش نعوضها ب 6 ا او 1 و سي نعوضها ب 5 ا او 3 ونعمل ب ا غتولي هي ا او 1 بلس 6 او 2 بلس 5 او 3. دونك U كاينه في الفيكت ديال او 1 بلس 6 او 2 بلس 5 او 3. فوالا دونك يعني راه بي شنو كيساوي؟ هو الفيكت ديال او 1 بلس 6 او 2 بلس 5 فوا او 3. فوالا دونك راه لورتوغوناليتي ديال هذا هو بي يعني لقيتو.